السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة استفد. مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. الدواء الشافي في 3 أيام. علاج الكحة وعلاج السعال. اشربه على الريق وقل وداعا للبلغم والزكام. السعال هو واحد من المشاكل الصحية الأكثر شيوعا عندما يكون هناك انسداد أو تهيج في الحلق أو الممرات الهوائية العلوية، وعقلك يترجم وجود عنصر أجنبي ويقول على جسمك التعامل بالسعال لإزالة هذا العنصر الغريب. يمكن أن يكون السعال أيضا بسبب عدوى فيروسية أو نزلات البرد والإنفلونزا والتدخين أو المشاكل الصحية مثل الربو والسل وسرطان الرئة. بعض من أعراض السعال هي حكة في الحلق، ألم في الصدر، وعدم الراحة. بدلا من استخدام أكثر من وصفة من شراب مهدئ للسعال، يمكنك تجربة بعض العلاجات الطبيعية للسعال باستخدام مكونات متوفرة في مطبخك. أولا، الكركم. عشبة الكركم لها تأثير علاجي ممتاز على السعال، وخاصة السعال من النوع الجاف. الطريقة: تسخن نصف كوب من الماء في وعاء حتى يغلي، ثم إضافة ملعقة من مسحوق الكركم وملعقة صغيرة من الفلفل الأسود وملعقة واحدة من العسل. يمكنك أيضا إضافة القرفة العصي. تغلي هذه لمدة 2 إلى 3 دقائق. يشرب ذلك المشروب يوميا حتى تتحسن الحالة. بدلا من ذلك، صنع شاي الأعشاب عن طريق إضافة ملعقة من مسحوق الكركم وملعقة من بذور الكرة الحمراء إلى كوب من الماء، ويغلى حتى يقل الماء إلى نصف الكوب، ثم إضافة بعض العسل وشرب مسحوق ناعم ومزجه مع الماء والعسل، وشرب هذا المشروب العشبي 2 إلى 3 مرات في اليوم. طريقة أخرى لاستخدام الكركم هو شوي جذر الكركم وطحنه إلى مسحوق ناعم ومزجه مع الماء والعسل، ويشرب منه 2 في اليوم. ثانيا، الزنجبيل. الزنجبيل هو واحد من العلاجات الطبيعية الأكثر شعبية بالنسبة للسعال. الطريقة: تقطيع الزنجبيل الطازج إلى شرائح صغيرة وسحقها قليلا ووضعها في كوب من الماء وتركها حتى تغلي. شرب هذا المشروب العشبي 3 إلى 4 مرات في اليوم للتخفيف من التهاب الحلق والسعال بدون توقف وحتى البلغم. يمكنك أيضا إضافة بعض عصير الليمون والعسل لذلك المشروب. خيار آخر هو مضغ الزنجبيل الطازج الخام على مدار اليوم للحد من السعال. ثالثا، الليمون. الليمون يمكن استخدامه في مجموعة متنوعة من الطرق لعلاج السعال. الليمون له خصائص يمكن أن تقلل من الالتهابات وكذلك القدرة على مكافحة العدوى لوجود نسب كبيرة من فيتامين سي. الطريقة: يمكن صنع شراب للسعال بسيط من خلال الجمع بين ملعقتين من عصير الليمون وملعقة من العسل وتسخينه حتى التدفئة وشرب هذا الشراب الصحي عدة مرات في اليوم. طريقة أخرى لاستخدام الليمون هي مزج عصير الليمون مع قليل من العسل وقليل من الفلفل الحار ويشرب بعد ذلك. خامسا، البصل. واحد من أبسط العلاجات المنزلية للسعال هو قطع البصل، ويمكن تنفس الأبخرة القوية للمساعدة في وقف السعال. الطريقة: يمكنك صنع شراب لتخفيف السعال من عصير البصل المشوي والشاي والعسل وشربه يوميا للحصول على تخفيف من السعال الجاف. وثمة خيار آخر يتمثل في الجمع بين نصف ملعقة صغيرة من عصير البصل مع ملعقة من العسل النقي. ابتلاع هذا الحل على الأقل 2 في اليوم لتخفيف حدة السعال وتهدئة الحلق. سادسا، الحليب الساخن مع العسل. الحليب الساخن مع العسل يمكن أن يخفف السعال الجاف ويقلل من آلام الصدر التي قد تعاني منها مع السعال المستمر. للحصول على أفضل النتائج، شربه قبل النوم له فوائد إضافية من خصائص مسكنة من العسل، وابتلاع ملعقة صغيرة من العسل العادي على معدة فارغة، وهذا سوف يساعد مسح المخاط وتهدئة الحلق.
ويمكن لهذه العلاجات المنزلية أن تعطيك الإغاثة من أعراض مختلفة من السعال من دون الآثار الجانبية التي قد تأتي مع حبوب وشراب السعال. ولكن إذا كان لديك سعال مستمر لأكثر من أسبوعين، استشر طبيبك.